تعالي خذي خذي خذي. ما تبي. وش تبي الحين؟ وش تبي هذا؟ ايش فيها يا ولد؟ طيب اسمعوا يا شباب، اول شيء مساكم الله بالخير. كيف حالكم؟ ان شاء الله تمام. اليوم هذه عندنا مشكلة مسببت لنا مشكلة صغيرة هذه. طيب تبين تطلعين برا؟ خلاص انا بطلعها، بس بسوي فيها، بنوديها وين؟ حلاق. ايوه حلاق. تبين نروح نمشي؟ تبين نمشي؟ يلا مشينا. شو مستانسه؟ طيب خذي هذه. خذي هذه. تبين تمشين؟ طيب هي بنوديها الحلاق. والله ازعجتنا. خلاص يلا مشان، يلا بوديها الحلاق، بس اخوانها نايمين صح؟ بنخليهم مفاجأة، بشوف بيجون بيلقون هذه محلقة محلقة، بشوف عاد ردة فعلهم. هذه طبعا تبي تصير ايش؟ بالحلاق تبي تبكي، تخاف من الحمام. من الماكينة. ايوه نبي نشوفها بالحلاق عاد، تبي تصبر ولا لا؟ بخليك تكرهين ام الطلعة. الا يلا امشي. مبسوطة الحين؟ مبسوطة؟ مبسوطة؟ اخذتي الرضاعة؟ اخذت الرضاعة عشانها طلعت. ايه يلا اركبي انت، يلا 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 مشينا. بسم الله. يلا لولو انت تراك شغلتينا من اليوم خلاص. ايوه اضحكي الحين. يلا نروح بيت؟ ها؟ نرجع البيت؟ الخير قبل ما نبدا مقطعنا تكفون like اعطونا like واشتراك. هذا سنابي موجود بالقناة تحت في الوصف. في الوصف. يلا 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 مشينا. الحين يا جماعة الخير تبي تصيح لانها ما تكره العمال. ماما ما في ماما. يلا تكره العمال بشكل مو طبيعي، تشوفونها الحين عند الحلاق وشلون تبي تصيح بزيادة. يا سلام. يلا هي ما تدري يا جماعة الخير، تراها ما تدري ولا تحب الناس الغرباء زي كذا. يلا يلا بنوديها. يلا السلام عليكم. كيف الحال؟ يلا يلا شو اسمه ابغى احلق هذا ما تدري. شوف السيارات لولو لولو هلا مبسوطة. ما تدري وين، هنا ولا هنا؟ هذه يلا هذه لولو. الله لولو بسرعة يا صديق، بسرعة قبل لا تدري. جاء جاء شوف تطالع فيه. وي بدت. شوف شوف. لا لا لولو شوف السيارة يا بنت الحلال، شوف. ايوه حك عليها يا بنت الحلال. الحين هذا مشكلة. خلاص خلاص لولو خلاص. خلاص لولو خلاص لولو خلاص خلاص بابا خلاص. الحين تبي تعب. هذا مشكلة، هذا على طول هذا ما بيبقى. هذا هذا شوف شكلها. الله الحين يلا اسكتي. نيني تعالي هنا تعالي هنا يا بنت الحلال. ايوه خليك هنا عشان تسكت. خلاص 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 بابا. هذا بعد. خلاص يلا يلا. ما شاء الله غرتي. هذه غارت من لولو تبي تحلق. ما في شعر الحلقين. انا قاعد اراضيهم الحين. شوي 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 شوي. هذا حلو. ما شاء الله نعيم اللولو. تعالي هنا بنات. ما شاء الله انا يجي صوص. ايه انا يجي. ها خافت منه. مو بحلاق مو بحلاق هذا مو بحلاق. تبي حسبه. خلاص خلاص. لو زعلانة. ابي اعطيك بنات. خلاص. هجت هجت. انا في سوي جرس. خلاص شوف بديت، خلاص روح. ايه خلاص روح. خلاص يلا شوف، راح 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 راح. خلاص راح راح. خلاص راح. يلا. سكتت. خلاص يلا يلا. مودينهم المكان، مودينهم وش اسمه؟ جنوب. اي شوف لولو. شفت شفت. ما انتبهت. لا ها يلا شوف تبي. بطاطا. كلكم اخذتوا نفس بعض. هذا يلا. جلي. جلي. ما هو بيبسي كولا. ايش تبين؟ تبين نفسها؟ ها؟ تبي نفسها. انا وياك. يلا امسك، يلا رجعنا، يلا لولو. خلاص لولو. فيها زعلت. تبي نفس بعض. طيب. طيب نفس الشيء. يلا هنا. مبسوطة الحين. خلاص. خلاص. لولو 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 لولو. ابي. ايش تبين؟ هذا. يلا. لا لا خلاص هذا عاد انتم ما بتشترون كل شيء، خلاص كل واحد واحد. اي كل واحد غرض واحد. اي اشغلونا. يلا وش تبين؟ عصير؟ ها؟ عصير؟ ها؟ قالت لا. قالت لا يعني خلاص. خلاص. تبين عصير؟ ها؟ لا. وش تبين؟ تبين بسكوت؟ ايوه هذا اللي نبيه. ها؟ ايه. شوف انبسط. شوف انبسطت. ها؟ هوا. ابغى هوا. تحبين هذا لولو؟ لا. تبين هذا؟ لا. خلاص نروح مكان ثاني. وش تبي هي؟ هي تبي بس تقول لا، تحس منها. يلا كل ما قالت لا بمشي. لولو تبين بسكوت؟ ها؟ نعم. مشينا. لولو تبين بطاطس؟ ها؟ هذا مو بطاطس، هذا لحم. تبين عصير؟ تبين بسكوت؟ تبين فشار؟ لا. شوف خلاص كذا، خلاص بنمشي. كيف ما تاكلونه انتم؟ كبير عليك. بعدين اخذين اغراض خلاص. هذه لولو، الان لين، وهذا لولو. لولو. لا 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 خذي خذي. يلا هي. بشركم خلصنا، والحلوه زبطناها وشعرها ممتاز. ولولو ونيني اشترت هذا، هي المستفيده الوحيدة من المقطع هذه كلها. حاليا هم نايمين، خلهم نشوف ردة فعلهم. زين؟ زين. يلا نشوف عاد بيزعلون، عبود بيزعل. الحين توهم صاحيين، خلينا نشوف لولو الحين طلعوا اخوانك. يلا شوف اندست. تعالي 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 هنا، تعالي اندست، ما تبي احد يشوفها. تعالي تعالوا شوف شوف، تعالوا اوريكم شوف الحلوة. يا هلا بالزين. تعالي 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 شوف لولو. تعالي شوف. لولو حلقت. دسه. خايفة. مندسه خايفة. الله. تستانسه. الله. وش حلقت حلو؟ قبل شوي ما انت دريت، انت نايم. شوفوا صاحي. شوفوني. والله ما حلقت. زعلان. هذا رجع ونام. ولد. طيب شاف، قوم قوم السحور الحين، ما بقى شيء على السحور. قوم يلا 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 يلا. والله يا جماعة الخير ان هذا معدل نومه برمضان. اذا انتهى رمضان يرجع يخرب، يرجع ينام بالنهار. وهذا الحلو مع نفسه، هذا بزين. شوف شوف مستانسه مستانسه ومبسوط اليوم حلقة. الله يا لولو. ايوه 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 ايوه. تعالي تعالي خلاص خلاص خلاص. ايوه سكت. تعالي يلا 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 تعالي. خلاص هنا انتهى مقطعنا. شكرا اللي تابعنا ووصل لحد اخر مقطع، شكرا لك. لا تنسى تدعمنا بال like واشتراك. يلا bye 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 لولو bye، قولي bye قولي bye، يلا bye، مع السلامة.